إذا اليوم من خلال هاد لا فورماسيون فغادي نشوفوا كيفية دراسة ملف ديال لا ريغولاريزاسيون أولا ملف التسوية منذ المرحلة الأولى اللي هي المرحلة ديال لا فيريفيكاسيون اللي ديسباتش اللي كتكون على مستوى مكتب الوضع إلى غاية المرحلة الأخيرة واللي هي لا سيناتور إلكترونيك من طرف رئيس الجماعة. إذا هنا من خلال لو منو دوسي اون كور كنختاروا لا ريغولاريزاسيون، وهنا فكيظهروا عندنا مجموع المراحل اللي حنا مكلفين بهم فيما يخص لا ريغولاريزاسيون. اذا هنا باغ اكزومبل نختاروا هذه المرحله باش نشوفوا الصفحه اللي كتظهر عندنا. اذا هنا باغ اكزومبل اختارينا المرحله ديال الانستركسيون، وبالتالي هنايا فكيظهروا عندنا جميع لي دوسيي دو ريغولاريزاسيون اللي هما واصلين لهذه المرحله ديال الانستركسيون. وهنا فمره اخرى كيكونوا عندنا مجموعه ديال الالوان حدا كل دوسي. اذا هنا فبالنسبه لي دوسي اللي كيكونوا بهذا اللون اللي هو احمر فهما دي دوسي كي سون فيرويي بور ان اوتر يوتيليزاتور او لا مؤمنين من طرف ان اوتر يوتيليزاتور، وبالتالي واحد شخص اخر كيدير ان تريتمون في هذا لو دوسي، وبالتالي فاحنا ما نقدروش ندخلوا ليه. اما اذا كانوا بهذا اللون اخضر فهو كيعني بلي هاد لو دوسي ني افيكتي ا بيرسون، وبالتالي فكنقدروا ندخلوا نديروا لو تريتمون ديالنا على مستوى هذا الملف. اما اذا كان باللون الاصفر فهو كيعني بلي هاد لو دوسي مؤمن من طرف ديالي انا او لا فيرويي بور موا، وبالتالي فانا الشخص الوحيد اللي نقدر ندخل لهاد لو دوسي، وحتى شخص اخر اللي خدام معايا في المصلحه ما يقدر يدخل يدير ان تريتمون في هاد لو دوسي. إضافة لهذا فهنا في هذا المكان الفوق كيكون عندنا ان بلوك دو ريشيرش اللي من خلاله نقدروا نابليكيو بليزيور فيلتر على هاد لي دوسي اللي عندنا هنا، سوا اون فيلتر باغ دي مو كلي اولا باستعمال هاد ليكول اللي عندنا هنا. وهنا on peut choisir les dossiers على حساب la référence ديالهم، le numéro d'autorisation bien sûr إلا كان الاسم ديال le demandeur، الاسم ديال صاحب المشروع، الاسم أيضا ديال l'entrepreneur أو l'ingénieur spécialisé، les références foncières، لا بريفكتور او لا بروفانس اللي كينتمي ليها هذا الملف، كذلك لا كومون او لارونديسمون اللي كينتمي ليه. واضافه لهذا ف اون بو فلتري هاد لي دوسيي باغ لور ستاتut. نبداو المرحله الاولى اللي هي المرحله ديال لا فيريفيكاسيون و لي ديسباتش. اذا هنا كنمشيو لدوسي اون كور ريغولاريزاسيون وغندخلو المرحله ديال لا فيريفيكاسيون اي لي ديسباتش. اذا كيف ما كتشوفوا فهنا بنفس الطريقه كيظهروا لنا جميع الملفات اللي كاينين في هذه المرحله. وهنا نختاروا هذا الملف مثلا اون دوبل كليكون فكندخلوا لهذه المرحله الاولى. اذا هنا قبل ما نبداو لو تريتمون ديالنا في هذه المرحله فنحاولوا نشرحوا مجموعه هذه المعلومات اللي كيكونوا في الراس ديال الصفحه. اذا هنا بالنسبه لي دوسي دو ريغولاريزاسيون ايضا فهنا كتكون عندنا المرحله اللي حنا واصلين ليها، وكذلك لا ريفيرونس ديال هاد لا دوموند. في هاد الجانب كيكونوا عندنا بليزيور بوطون اللي من بيناتهم لو بوطون ريتورني اللي كيمكننا من اننا نرجعوا الملف لمرحله سابقه لهاد لو دوسي. وكذلك عندنا لو بوطون فاليدي اللي كيمكننا من اننا نفاليديو هاد المرحله ونمروا للمرحله المواليه. لو بوطون ليبيري اللي كيمكننا من اننا نحرروا هاد الملف، وبالتالي فما كيبقاش ملف مؤمن لينا وكيولي كيظهر باللون الاخضر. لو بوطون sauvegarder كيمكننا من اننا نسجلوا لي تريتمون اللي درنا على مستوى هاد المرحله باش ما يضيعوش لينا. كذلك on peut ajouter des annotations من خلال هاد لو بوطون annotation اللي كيمكننا من اضافه ملاحظات مع هاد الملف. ثم بيان سور لو بوطون فيرمي اللي كيمكننا من اننا نسدو هاد الملف او نسدو هاد المرحله. كذلك في هاد الجانب كيكونوا عندنا مجموعه ديال لي منو اللي كيمكنونا من اننا ننتقلوا بين لي ديفيرون بلوك ديال هاد الانترفاس بطريقه سهله. اذا هنا باغ اكزومبل الى ضغطنا على سيزي دوموند فغادي نمشيو للمرحله الخاصه بلا سيزي. اتاشمون دوكيومون كنمشيو ديريكتومون للمرحله الخاصه بلو دوكيومون الى اخره.
اما بالنسبه لهاد لونطيت اللي كتكون الفوق، هاد لونطيت كيكونوا فيها جميع المراحل اللي داز منهم هاد لو دوسي، وكذلك المراحل اللي باقي غادي يدوز منهم من بعد. اذا هنا بالنسبه لهاد المراحل الاولى اللي هي لا سيزي، لاتاشمون، لي سيناتور، وكذلك البايمون ديال لي سيرفيس، فهي مراحل اللي كتكون عند لي دوموندور اولا عند لي زاركتيكت. بالنسبه لهاد المراحل فكتظهر عندنا هنا باللون الاخضر، وهنا الا حطينا لو كورسور ديالنا على كل مرحله فكيظهر لنا الاسم ديال الشخص اللي قام بها، وكذلك التاريخ اللي قام فيه بهذه المرحله. لا ميم شوز بالنسبه لجميع هذه المراحل الاخرى. اما بالنسبه ليتاب اللي حنا واصلين ليها او ليتاب اللي حنا داخلين لها حاليا، فهي كتظهر بهذا اللون البرتقالي. باغ اكزومبل هاد ليتاب ديال فيريفيكاسيون اي ديسباتش، و لي زيتاب الاخرين فكيبقاو كيظهروا بهذا اللون اللي هو غريزي. اذا هنا اون كليك سور فيريفيكاسيون اي ديسباتش باش نمشيو للبلوك الخاص بهذه المرحله. اذا هنا كنبداو لو تريتمون الاولي ديالنا ديال هذا الملف دو ريغولاريزاسيون. اذا بالنسبه لهذه المرحله ديال لا فيريفيكاسيون فالناس المسؤولين على مكتب الوضع من خلالها كيقدروا يطلعوا على جميع لي دوكيومون وكذلك لي زانفورماسيون على هذا لو دوسيي، وهنا فكيكون عندهم لا مان باش انهم يعطيو ان جوجمون على كل دوكيومون على حده. اذا هنا من خلال هاد لا ليست ديال لي دوكيومون ا فيريفيي كيقدروا يختاروا كل دوكيومون على حده باش يقدروا انهم يشوفوا المضمون ديالو او لا لو كونتوني ديالو من خلال هاد لا بارتي اللي كاينه هنا. كذلك يعني نفس الشيء بالنسبه للو دوكيومون الثاني الى اخره. وهنا اون فوا كنشوفوا جميع المعلومات المتضمنه في هذه الوثيقه فكنقدروا نعطيو ان جوجمون على المقبوليه ديالها، يعني سوا هذه الوثيقه ريسيفابل او لا نون ريسيفابل. اذا هنا باغ اكزومبل غادي نعطيو لهذه الوثيقه ريسيفابل، وهنا فكيظهر لينا هذا لو تشيك باللون الاخضر. سينون اذا عطيناها نون ريسيفابل فكيخصنا ندخلو ان موتيف دو نون ريسيفابيليتي، يعني السبب علاش هاد الوثيقه بالنسبه لينا غير مقبوله، باش كيقدر يشوفوا لو دوموندور من بعد ما كنرجعوا عنده الملف. اذا هنا بور باسي ليتاب سويفونت غادي نعطيو لجميع هاد الوثائق ريسيفابل. اي فوالا هنا من بعد ما كنعطيو الحكم ديالنا على كل وثيقه على حده كيخصنا نعطيو ان جوجمون جلوبال على لو دوسيي، واللي هو واش هاد لو دوسيي كنعتبروه ان دوسيي كونفورم، يعني ان دوسيي اللي هو كامل الى اخره، او لا سي ان دوسيي نون كونفورم واللي خصنا نعاودو نرجعو عند لو دوموندور باش يصحح فيه كلكو ريمارك. وهنا في هاد لا بارتي ديال موتيف كنقدروا ندخلو لي ريمارك ديالنا. اذا هنا في حالة اذا اختارينا نون كونفورم وزدنا لي موتيف ديال لا نون كونفورميتي فاون كليك سور لو بوطون ريتورني باش نرجعوا لو دوسيي عند لو دوموندور اولا عند الاركيتكت. سينون الا اختارينا que هاد لو دوسيي est conforme on clique sur le bouton valider باش لو دوسيي يمر المرحله المواليه. اذا هنا نختاروا conforme و on clique sur valider. اذا الان المرحله الثانيه فهي المرحله ديال لو شوا دو رونديفو دو كوميسيون، واللي هي المرحله اللي كيتكلف بها لو سكرتير دو كوميسيون. وباش ندخلوا لهاد المرحله كنضغطوا على دوسي اون كور ريغولاريزاسيون ثم كنختاروا شوا دو رونديفو دو كوميسيون، وهنا فبالضغط على لو دوسي المعني كندخلوا بالداخل ديالو ثم اون كليك سور لو منو شوا رونديفو كوميسيون باش ننتقلوا لو بلوك اللي خاص بهذه المرحله. اذا في هذه المرحله فكيكونوا جوج ديال الاختيارات. الاختيار الاول هو retourner au demandeur واللي كيمكننا من ارجاع هذا لو دوسيي عند يعني عند الاركيتكت او لو دوموندور باش كيصحوا فيه بعض المعلومات اذا ارتئينا ان كاين دي ريمارك ا كوريجي. سينون كنختاروا لو بوطون الثاني اللي هو اورغانيزاسيون دو كوميسيون دو ريغولاريزاسيون باش كنختاروا التاريخ ديال هاد لا كوميسيون.
الوغ هنا في حالة إذا اختارينا لو بوطون الأول أو لو شوا الأول on clique على retourner. هنا on ajoute le motif ديال la décision ديالنا et on clique هنا على le bouton retourner باش le dossier يرجع عند le demandeur. Sinon, si on choisit organisation commission de régularisation, alors هنا كنختاروا la date de commission اللي خاصها تكون différente على la date d'aujourd'hui وكذلك l'heure اللي غادي نديروليو فيها هاد la commission. Puis on clique sur valider pour passer l'étape suivante ou l'étape de l'attente de la commission. الآن فيما يخص l'étape ديال l'attente ديال la commission فكتبقى فيها لا مان على لو دوسي عند لو secrétaire de commission وكيقدر انه يدخل ليها من خلال dossier en cours, régularisation, attente instruction وهنا كنختاروا لو دوسي المعني. إذا هنا من خلال هاد لو بلوك ديال اتونت انستركسيون فكيظهروا لينا لي ممبر بيرمانون اللي غادي يكونوا في هاد لا كوميسيون واللي هما لا بروفانس لا كومون وكذلك لاجونس اوربان وكذلك فلو سكرتير دو كوميسيون كتكون عنده هنا لا مان باش انه يضيف شحال ما بغا ديال لي ممبر اوكازيونيل من خلال هاد لا ليست ديال لي ممبر اوكازيونيل وهنا pour les ajouter on clique sur la liste, on choisit par exemple ici l'ONE ou on clique sur ajouter وهنا كيضاف لينا هاد لو ممبر اللي قمنا بالاختيار ديالو حتى هو من بين لي ممبر دو كوميسيون. والآن فمن بعد ما كيوصل لو رونديفو ديال لا كوميسيون لو دوسيي كيدوز بطريقه اوتوماتيكيه ليتاب ديال لانستركسيون وهنا فكنقدروا ندخلوا ليه من خلال دوسيي اون كور ريغولاريزاسيون ثم كندخلوا الانستركسيون وهنا كنختاروا لو دوسيي ديالنا. اذا في هذه المرحله ديال لانستركسيون فايضا كتكون لا مان على لو دوسيي باقيه عند لو سكرتير دو كوميسيون وهنا فكيتمكن من انه يشوف جميع الاراء اللي عطاو لي ممبر دو كوميسيون. اذا هنا كمثال لا كومون ديال بني ملال هي اللي عطات الراي ديالها وهنا كيظهر لينا واش الراي فافورابل او لا ديفافورابل كذلك كيظهر لينا امتى تمت لا اي سيناتور او التوقيع الالكتروني على هذا الراي. هنا مثلا بالنسبه لاجونس اوربان فيو كو مازال ما عطاتش الراي ديالها الوغ هنا كيطلع لنا بلي سي برويان وهنا on peut cliquer على هاد لو بوطون pour consulter l'avis او لا contacter le membre voir l'historique ديال هاد الكوميسيون او لا كذلك نتيليشارجيو هاد لافي اللي تم التوقيع عليه. وهنا فمن بعد ما جميع لي ممبر دو كوميسيون كيدخلوا الاراء ديالهم كتكون عندنا هنا لو بلوك ديال لا ديسيزيون كوميسيون اللي من خلاله كنعطيو الراي النهائي على هاد لا كوميسيون. هنا on clique sur soit favorable retour au demandeur او لا défavorable يعني على حسب الاراء ديال هاد الاعضاء فكنقولوا واش هاد لا كوميسيون كانت فافورابل وفي هاد الحاله من بعد ما كنتبعوا لو بي في ديال لا كوميسيون on clique sur valider باش يمر لو دوسي المرحله ديال لا تاكساسيون. sinon كنختاروا لو بوطون retour demandeur وكنزيدوا لو موتيف علاش اولا لي ريمارك ديالنا علاش بغينا هاد لو دوسي يرجع عند لو دوموندور اون كليك سور فاليدي. سينون كنختاروا ديفافورابل وكنعطيو كذلك لو موتيف ديال لا ديسيزيون ديالنا بطبيعه الحال من بعد ما كنتيليشارجيو لو بي في ديال لا كوميسيون اون كليك سور فاليدي وفي هذه الحاله فلو دوسي كيتكلوتورا بطريقه نهائيه ويعني لو دوموندور باش يعاود يحطو خصو يعاود يديرلو لا ريانترودكسيون من ليتاب ديال لا سيزي الى اخره. اذا هنا باغ اكزومبل باش ندوزو لو دوسي ديالنا نختارو فافورابل نتبعو هاد لو بي في ديال لا كوميسيون اللي كيكونوا فيه خلاصه على جميع هاد لي زافي اللي تعطاو في هاد لا كوميسيون. اذا اون كليك هنا باش نتبعوه
Voilà. وهنا on clique sur valider باش ندوزو للمرحلة الموالية. إذا من بعد ما لو dossier كياخد sa décision favorable au niveau de la commission كيمشي directement عند le régisseur في les étapes ديال calcul ديال les taxes ou aussi le paiement ديال les taxes. وهنا باش ندخلو l'étape الأولى كنمشيو dossier en cours, régularisation, calcul taxe. وهنا on double clique sur le dossier concerné وكندخلو le dossier وكنمشيو لو بلوك الخاص بالكالكول ديال لي تاكس. اذا في هذا لو بلوك فكيظهروا لنا جميع لي موديل دو تاكس اللي ديجا بارامتري سور لا بلاتفورم على حساب لي موديل اللي كاينين في القرارات الجبائيه الخاصه بكل جماعه. وهنايا فكيكونوا ايضا حتى لي تاريفيكاسيون ابليكي كاملين داخلين في لا بلاتفورم وما علينا الا اننا نحطوا لا باز دو كالكول باش يدار ان كالكول اوتوماتيك ديال لو مونطون فينال. اذا هنا باغ اكزومبل غادي نحطو 1. هادي une opération de régularisation. Du coup on choisit هنا 1 اللي غادي تضرب في 1000 درهم وغادي تعطينا لو مونطون فينال اللي هو 1000 درهم. هنا ايضا كيكون عندنا لو بلوك ديال لي سيرفيس روندو اللي كيظهروا عندنا فيه لي سيرفيس روندو اللي تم لا جينيراسيون ديالهم بطريقه اوتوماتيكيه من طرف لا بلاتفورم. وهنا فكيظهر لينا لو ستاتut يعني soit un service rendu créé ou لا payé. اذا هنا بعد ما كندخلو لو كالكول ديال لي تاكس ديالنا فا on clique sur valider باش نمشيو ليتاب مواليه واللي هي ليتاب ديال البايمون ديال هاد لي تاكس. ليتاب المواليه هي ليتاب ديال البايمون ديال لي تاكس واللي كتظهر فيها الانترفاس على هاد الشكل. كيكون عندنا premièrement la question واش هاد لا taxe elle est applicable ou لا. Il اختارينا non, on aura ici la main pour générer numéro ديال régularisation directement. Sinon il اختارينا oui فكيخصنا ندخلو le numéro ديال quittance par exemple. وكذلك le mode اللي تم به هاد le paiement ديال les taxes. إذا هنا par exemple نختارو espèce. Ou bien sûr كيخصنا ندخلو la date ديال le paiement. Puis on clique sur générer le numéro de régularisation باش كيظهر عندنا le numéro ديال هاد l'autorisation de régularisation. هنا كيف ما كتشوفوا فكيبقى عندنا لو بلوك ديال سيرفيس روندو اللي فيه لي سيرفيس روندو. وهنا بوغ هاد لو سيرفيس روندو تم الخلاص ديالو وبالتالي ولا بايي. وهادشي كيعني بلي اننا نقدروا نفاليديو هاد ليتاب ديال البايمون. سينون الا كان عندنا هنا le service rendu est toujours créé فما غاديش نقدروا نفاليديو ليتاب ديال لو بايمون. alors هنا on valide. إذا ليتاب موالية هي ليتاب ما قبل الأخيرة واللي هي ليتاب ديال لا بريباراسيون ديال لي زاكت واللي كيكون مكلف بها لو سكرتير دو بريزيدون. إذا في هذه المرحلة لو سكرتير دو بريزيدون كيختار لي دوكيومون اسينيي يعني لي دوكيومون اللي غادي يتم التوقيع ديالهم من طرف الرئيس. الوغ هنا كيكون لو بلان ديجا جينيري وكتكون لا ديسيزيون دو بيرمي دو ريغولاريزاسيون. هنا كذلك كيبان له لو نون ديال لو سينياتير يعني الشخص اللي غادي يقوم بهاد لا سيناتور ويقدر يختار في هاد لا ليست بين جميع لي نون ديال لي سينياتير. وكذلك يقدر يختار لا لونغ ديال هاد لو دوكيومون يعني واش هاد الوثيقه بغاها تخرج بالعربيه او لا بالفرنسيه. ثم كيضغط على جينيري دوكيومون. وهنا فكيظهر هاد لو دوكيومون اسينيي هنايا في هاد المكان ولو سكرتير دو بريزيدون كيقدر يقوم بالمعاينه ديالو والتاكد باللي جميع المعلومات اللي فيه صحاح. في حالة اذا لاحظ اي لبس او لا بغى يصحح اي معلومه من المعلومات اللي كاينين في هاد لو دوكيومون فا il peut cliquer هنا على لو بوطون كوريجي وكيقوم بالتصحيحات اللازمه.
هنا par exemple نصحو هاد الكلمة فاليدي، وهنا فخاصو مرة أخرى يعاود يكليكي على لو بوطون جينيري باش هاد لي موديفيكاسيون اللي دار يبانو في لو نوفو دوكيومون. وهنا من بعد ما كيتحقق باللي المعلومات اللي كاينين في هاد لو دوكيومون صحاح، ف il clique sur le bouton valider باش لو دوكيومون يمشي عند لو بريزيدون pour la signature. إذا من بعد ليتاب ديال لا بريباراسيون ديال لي زاكت لو دوسيي كيمشي ليتاب ديال لي سيناتور بريزيدون، وفي هذه المرحله فجميع الوثائق اللي تم الاعداد ديالها كتمشي عند السيد الرئيس في لي بارافور ديالو وكيقدر يوقع عليهم الكترونيا. ومن بعد ما كيتم هذا التوقيع فلو دوسيي اولا هذه المرحله ديال لي سيناتور كتكلوتورا بطريقه اوتوماتيكيه، وهنا لو دوموندور كيقدر يدخل سور لا بلاتفورم ويشوف جميع لي دوكيومون ديالو سينيي اي اوتوريزي.